شاعر كاظم منظور الكربلاي. من يجاوب على السؤال استاذ جودت؟ ميثم المياحي. ميثم المياحي، تفضل. فهمت السؤال اولا استاذ ميثم؟ افتهمناه استاذ علي. يلا بالبداية رمضان كريم علينا وعلى الشعب العراقي اجمع، ويا رب يتمم علينا بالخير. ونرحب بهذا الكادر وبيك يا استاذ علي وبقناه المسار، اهلا وسهلا بكم. شكرا لك. طبعا هي قصة رجل من الناصريه، نعم. رجل كبير ضرير اعمى، عنده ابنه معتز به كلش، في يوميا من يطلع للسوق يقوده بيده وياه، يمشي وياه يوصله. يوم من الايام اكو نهر قريب عليهم، قريب على السوق، قال له بس انزل اشرب مي واجيك، فتاخر هذا الطفل، نزل شرب مي تاخر. صاح الرجل هذا الاعمى الضرير، صاح يا العالم يا ناس ابني ماكو. فطلعوا له ابنه غرقان. الله. فهو على اللسان حاله لزم ابنه يقول له دليلي ينذر بحتف من الماء وصدري ما يسع همي. الله من ألمه. من الماء يا رب انت القلت كل حي. من الماء. من الماء الجنية انقلبت الآية علي. الله، احسنت يا ميثم، احسنت احسنت يا ترف. هسه نسمع من شعر ميثم. على يا جرح جاي تسولف وياي، الجديد اللي عندي ماكل وجه التراب. على يا جرح جاي تسولف وياي، الجديد اللي عندي ماكل وجه التراب. قبل كان الجروح صغار بجفاك، ابشرك هسه وين جروح شياب. براسي طيور رف جناح عليك، بس شاف انا براسك حاط غراب. انا بروحي دفنت احساسك الماتش، تظن باحساس ميت يوصل عتاب. احس صفناتي حيل تولعن بيك، اش ما طلعك ترد براسها انطاب. اقبالك جنة صير واصفن القاك قبال تصير جنك يوم الحساب. ربى صوابك بحضني، وصار له سنين مو خدش ويطيب بقلب الصواب. من حرقتي عليك تقرب وروح، والعباس تشتم ريح الطاب. اطيحن ورقة ميته بقاع الاحساس، لو بس حرف منك يمي انجاب. عشق وياك طاهر كان معصوم، بحيث اشواقي يمك تلبس حجاب. عشق وياك طاهر كان معصوم، بحيث اشواقي يمك تلبس حجاب. سمعت بذكرياتك صوت مبحوح وراك يصيح ها يا فلان كذاب. تذكر لو نسيت ببابك شلون روحي عليك تطلع شاب قلباب. ورا خطوات جدمك طاش عيون، اش مدرين بمشيتك طالع نياب. ورا خطوات جدمك طاش عيون، اش مدرين بمشيتك طالع نياب. ببالي تعيش وحدك وين ما اروح، وببالك لقيت يعيش سرداب. شكرا يا ميثم مياحي يا مبدع.